السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم زيان فؤاد من قناة بيسيرف. اليوم غادي نشوفوا كيفاش ممكن نسرعوا الويندوز 10 ديالنا ونيطويوه في خطوات بسيطة ان شاء الله. تابعونا بعد الانترو. اذا على بركة الله، اول خطوة ندخلوا البانو كونفيغوراسيون وندخلوا الميزاجور ونتأكدوا بانه يعني الويندوز ديالنا ايطاجور. ثاني خطوة وهي اننا نديزانستاليو لي بروغرام اللي ما عندنا ما نديرو بهم ولا ما كنخدموش بهم. بغينا ندخلو من البانو دو كونفيغوراسيون وندخلو لابليكاسيون ونديزانستاليو لي لوجيسيال ديالنا اللي ما عندنا ما نديرو بهم، اولا من الاحسن اننا نستعنوا بلوجيسيال ديال ديزانستالاسيون، لان بعض المرات يعني كاينين دي لوجيسيال ولا دي زابليكاسيون كيتانستالاو، ملي كنجيو نديزانستاليهم واخا كيحيدوا منا الويندوز فتيبقاو في الراسين ديالهم، تيبقاو في الويندوز. بالخصوص ملي كيكون مثلا اونتي فيروس بحال افاست، اولا مثلا ما كملناش الانستالاسيون ديالو وبغينا نعاودو اولا بغينا نحيدوه وبغينا نانستاليو اونتي فيروس اخر اولا هذا ما كيسمحش لينا، وغالبا كيبقى محافظ على ان دوسي ديالو. ملي كنعاودو ندخلو نبغيو انستاليو اون دوزيام فوا ما تيسمحش لينا. لهذا نديزانستاليو البروغرام هنا بالنسبه لي زابليكاسيون من السيستم هنا. وبالنسبه للاقتراح ديالي انا لكم وهو انه تيليشارجيو لوجيسيال ديال ديزانستالاسيون يكون يعني بروفيسيونيل وخاص بهذا الغرض. حنا هنا غنخدموا بالادفانسد انستالر برو، هذه فيرسيون غراتويت ديالو. غنوريكم المزايا ديال هاد الادفانسد انستالر، وهو انه من غير انه كيديزانستالي لي لوجيسيال يعني من الروت ديالهم من الجدر ديالهم جينيرال توز انستال بروغرام. نجيو هنا ونختاروا مثلا اللوجيسيال اللي ما عندناش به الغرض اولا ما كنخدموش به قليل. مثلا نختاروا هنايا شي لوجيسيال. كما كتلاحظوا الويندوز عندي ثقيل يعني محتاج النيطوياج. مثلا ناخذ نايك كونيكت مثلا، تنديروا ان انستال. فوالا كما كتلاحظوا كيلقى لينا بانه كاين في لاراسين سي يوزرز بيسيرد ابليكاسيون داتا لوكال انسي دو سويت. سيليكت من الاحسن اننا نديرو سيليكتي تو ونكملو دان. اوكي نفس الشيء بالنسبه للوجيسيال الاخرين. ملي كنساليو ديزانستالاسيون ديالنا ديال لي زابليكاسيون كي سون انيتيل يعني اللي ما غنخدموش بهم ولا ما تنخدموش بهم، من الاحسن اننا ندخلو ثاني مره بالنسبه لي فيشي والريجيستر، نديرو ريجيستري كلينر ولا نيطوياج ديال الريجيستر. فوالا غادي يعطينا كاع داكشي اللي خصو يتنيطويا. نيكست. كاين عندنا سيليكت وكاين ريبير. الا بغينا نريباريو هاد الفيشي فوالا all errors were fixed finish. كاين بالنسبه هنا لي فيشي ديال الانترنت تا هما الا بغينا نيطويو البروسرز ديالنا يعني المتصفحين ديالنا. اوبتيميزاسيون ديال الريجيستر هنا عاوتاني. فينيش. ندير ديماراج.
اذا من بعد ما ديمارا الاورديناتور ديالنا نجيو في لابار دي طاش هنا ونكليكيو دروا نديرو جيستيونير دي طاش، نديرو بلوس دو ديتاي ونمشيو لونغلي ديماراج. بالنسبه هادو لي لوجيسيال اللي هما يعني كيديماريو مع الديماراج ديال الويندوز، وهادو يعني فيهم جوج ديال الحوايج الا حيدناهم. الحاجه الاولانيه وهو انه الديماراج غادي يخفف، لان ما غاديش يضطر الويندوز انه يشارجي بزاف ديال لي زابليكاسيون في الديماراج، هذا من جهه. ومن جهه اخرى الا حيدناهم فلانهم تيبقاو تيتيكزيكوتاو في لاريير بلون، يعني هما خدامين وحنا ما رادينش البال، هما راه متقلين لينا السيستم ديالنا. يعني يا اما نديرو دوبل كليك عليها على لابليكاسيون باش ديزاكتيفا مثلا بحال الوينزيب هنا، او لا نكليكيو دروا نديرو ديزاكتيفي. الوغ نشوفو كاع اللي ما عندناش بهم الغرض ما تنخدموش بهم في الديماراج. ديزاكتيفي تايب ديزاكتيفي، هذا ايزي حتى هو ندير ديزاكتيفي. بالنسبه للابل هنا ما عنديش شي حاجه دابا جوسكا بريزون كنخدم بها ديال الابل هنا، حتى هو نديزاكتيفي هاد البروسيس هذا ونسدو جيستيونير دي طاش. خطوه اخرى حتى هي مهمه، وهو اننا ندخلو من السيستم ونديزاكتيفيو كاع لي لوجيسيال اللي هما اون اريير بلون. نجيو البارامتر، نجيو الكونفيدونسياليتي، وهنا في لاغوش نهبطو حتى عند ابليكاسيون اون اريير بلون. هنا ندخلو شوفو شنو هما لي زابليكاسيون اللي هما خدامين اون اريير بلون. بغينا نديزاكتيفيو كلشي نديزاكتيفيوهم، بغينا نديزاكتيفيو اي اللي ما عندناش بها الغرض نديزاكتيفيوها. كارت باغ اكزومبل نديزاكتيفيها، كومبانيون دو كونسول اكس بوكس، كورتانا، كوريي كالندريي باغ اكزومبل. المهم فيلم تي في، كاع اللي هما جروب ميوزيك، سوليتير، ستور، ميتيو، المهم كاع اللي ما عندناش به الغرض نديزاكتيفيوه. نورا هاد ليطاب هادي في البانل كونفيغوراسيون كتبو بيرفورمانس، نجيو بارامتر نديرو بيرفورمانس ونجيو ريغلاج دو لابارونس اي لي بيرفورمانس دو ويندوز. علاش؟ لان لي زيفي فيزوال كينقصوا من يعني من البيرفورمانس ديال الويندوز ديالنا. هنا كنلقاو دائما في البدايه ليسي ويندوز شوازيغ لا ميور كونفيغوراسيون، هنا غادي يشارجي بزاف وبالتالي غادي يتقدم السيستم. ولكن هنا غنديرو اجيستي، غناخدوها الثالثه اجيستي افان دوبتونير لي ميور بيرفورمانس. الوغ الا لاحظتوا هنا ملي كنجيو المني ديماري كنلقاو بزاف ديال لي زيكون هنا، هادي كتفليبي هادي. الوغ من الاحسن اننا لا ترونسبارونس ديال التيم لا كلشي نديرو اجيستي ونديرو اوكي. الخطوه اللي من وراها ان شاء الله غادي نمشيو لاكزيكوتي، نكليكيو هنا دروا نديرو اكزيكوتي ونديرو pourcentage TEMP pourcentage نديرو اوكي. غادي يعطينا ان دوسيي، غنديرو كونترول ا باش نسيليكتيو كلشي ومن وراها نديرو سوبريمي. اذا عطانا بانه شي فيشي ما يقدرش يحيدو لينا غنديرو انيوري ونخليوه يكمل. faire ceci pour tous les éléments ignorés. من وراها نسدو ونعاودو نجيو une deuxième fois ونكليكيو ونديرو اكزيكوتي، وهاد المره غنكتبو تمبليت بلا بورسونتاج. نديرو كونتينيي ونفس الشيء نخويو نديرو كونترول ا ونسوبريميو هاد لي دوني اللي عندنا هنا.
ومره ثالثه نجيو نكليكيو دروا ونجيو الاكزيكوتي ونكتبو بريفيتش، نديرو كونتينيي ونفس الشيء كونترول ا سوبريمي ونمحيو الكونتيني ديال الدوسي، نديرو انيوري ونسدو. غادي تبقى لينا خطوه مهمه وهو اننا نجيو للسي كليكيو دروا ونجيو للبروبريتي ديالو ونجيو لهنا نديرو نيطواياج ديال الديسك. هنا غادي يعطينا لي فيشي اللي خاصهم يتنيطواياو، لي فيشي ديال البروغرام تيليشارجي، فيشي انترنت تومبورير، كوربي، بون اللي بغينا نكوشيوها نزيدو الكوربي مثلا هنا راه غادي يعطينا واحد 350 ميغا، فيشي اوبتيميزاسيون دو ليفريزون، كوربي فيشي تومبورير تا هما المينياتور اي تو. غادي نديرو مثلا دابا نيطويي الفيشي نديرو اوكي نديرو سيبريمي لي فيشي. غادي يعطينا لا طاي اللي يقدر يسوفغاردي اللي يقدر يليبيري لينا من السيستم. الوغ سا برون ان بو دو طون، نرجعو ان شاء الله من يسالي كليكيو دروا اون دوزيام فوا بروبريتي دائما ونجيو عند optimiser et défragmenter le lecteur. نديرو optimiser نديرو سي بون نديرو optimiser. غادي يبدا لاناليز ديالو و ديفراغمونطاسيون ديالو. دابا سالا لاناليز من وراها دابا بادي في الديفراغمونطاسيون. هذا كياخذ شويه ديال الوقت بعد ما يسالي ان شاء الله. فوالا ملي كمل ديفراغمونطاسيون دابا ديال الديسك ودار كونسوليداسيون لي فيشي في ليسباس لي كان حيد خاوي. الوغ نديرو هنا فيرمي نديرو هنا اوكي. ديجا دابا راه كتشوفو الاورديناتور راه سريع بزاف رغم انه راه غير يعني اش بي كور دو كواد و 6 جيجا في الرام، يعني ماشي غرون شوز. كنتمنى انه الى عجبكم الفيديو تبارطاجيوه وديروا لايك. بالنسبه للناس اللي كيزورونا اول مره ما تنساوش انكم ما تبخلوش علينا سبسكرايب وانكم تكتبوا لنا في الكومونتيرات شنو هما يعني المسائل اللي نقدروا نتكلموا عليها في الحلقات الجايه. يعني انا تحت الاشاره ديالكم باش الموضوع الا كنت نعرف فيه نقدر نقدم داكشي اللي كنعرف. في حاله ما الا يعني ما عرفتش في الموضوع فانا بدوري غنبحث ان شاء الله ونحاول انني نعطيكم الجديد. ما تنساوناش بسبسكرايب لايك وشير، وشكرا على التتبع ديالكم والى اللقاء.